عاش العراق، عاش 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 العراق. الف مبروك فوز منتخبنا الوطني على نظيره العماني الشقيق. hard luck للمنتخب العماني. مبروك للاعبين، مبروك للجمهور، مبروك للاتحاد العراقي. بصراحة اول ما شفت التشكيلة قلت هذه التشكيلة تفوز. قدموا مستوى، يعني قدموا اداء ونتيجة. طبعا موضوع يوسف الامين بالذات، زيدان اقبال ممتاز جدا، يقدم مستوى عالي حتى اعلى من يوسف الامين بهذه المباراة. ولكن يوسف الامين الف مبروك الهدف اللي سجله. بصراحة اكثر من فيديو قلت انه يوسف الامين لازم يدخل ال box ويصير عنده مخيلة انه كيف يسجل اهداف، وفعلا دخل ال box وسجل هدف. هذه فاتحة خير ليوسف امين، ان شاء الله يستمر على تسجيل الاهداف في المباريات القادمة وطريقه اللعب.